ورحمة الله وبركاته. نشر قبل فترة قليلة خبر تحذير أممي من حالات الحمل غير الشرعي في مدينة كربلاء، وقيل أن الخبر غير صحيح، وللمصداقية منظمة الصحة كذبت الخبر كما يقال، وهذا نقلا عن صفحات الأخبار. ولكن التكذيب في مثل هذا الأمر لا يجدي، إن كان الشيعة نفسهم أقروا بهذا بنفسهم. ولك أن تسأل: وما هو الدليل؟ فالدليل هو في كلام معممي الشيعة بأنفسهم. فهذا المعمم محمد الصافي يكشف عن العلاقات الغير شرعية التي تحصل بين الشباب والبنات في الحسينيات، ويبدي أسفه ويستعر من هذا الأمر، ويتكلم أيضا عن النرجيلة في الحسينيات، ويتكلم عن استغلال أصحاب المواكب، هذه المواكب، إلى النساء المتزوجات، وكيف أن صاحب الموكب يلاطفها ويداعبها لأن زوجها لا يعطيها حقها في هذا الأمر. هذا معمم بنفسه يتكلم عن هذا الأمر. الآن نشاهد هذا المقطع. طيب، وبعد مشاهدة هذا المقطع نشاهد تعليقات الشيعة، فهم في تعليقاتهم اعترفوا بهذا الأمر. نترككم الآن مع المقطع والتعليقات، ولا تنسوا الاشتراك في قناتنا ونشر المقطع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الاسم مال الموبايل مالته، وتروح البنية الكربلة والاسم مال الموبايل مالتها شنو؟ الرقم مال الهاتف نفسه، حتى من يفتحون العينتين البلوتوث يطلع الرقم بعد. شوف الشيطان شي يعلم. هذا يم الحسين ام داني، اي والله ما بي خير، وجه مصخم، اطم روحي بالحياة احسن، انا المحسوب على الحسين. افتح بلوتوث يطلع الرقم ونظل شكو ماكو، ويم الحسين، يم الحسين هذا اللي نسويه، ضاقت الارض يم الحسين. تجي تلقى خادم الحسين ابو الموكب حاط له فد 10 نرجيلات، سمعتوها يمكن، انا في نيتي في كل مكان احكي هاي كلمة الحق. اي ابويا ابو الموكب موفق، باذ الفلوس هواي تروح تدقدق البيبان، انا عندي زوار هواي للحسين، ايه طوني لمولي جمعولي. هاك شي يريد الزاير؟ يريد له فراش، يريد له مويه، يريد له لقمه. قال لك جيب لي نرجيله، قال لك تعال حط لي معسل، قال لك حط لي شاشة تلفزيون كبيرة للخدام الحسين والزوار الحسين وحط لهم لعبة. قال لك الله ما أقسى قلوبنا، ما أقسى قلوبنا، ما أجرأنا على أهل البيت. والله أنا عمر بن سعد إذا أسوي، والله أنا أنقص من شمر إذا أسوي. شلون سكينة تجيب الماء يوم الأربعين وتذب على قبر الحسين وتقول له أبا لقد أبيح الماء. هاي المصيبة يوم الأربعين، وأنا الزاير منا لما يوصل كربلاء حش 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 نرقيله ولعبة طعبة وباكيت جقاير، نجيب من السوالف. هناك شوف مرة متزوجة، مرة متزوجة، ايه عندها زوج، وهذا ابو الموكب يلاطفها. ليش تلاطفها؟ يقول مو زوجها ما مطيها حقها، ولكم نذب العمايم ونلطم على روسنا، لان منين جبناهم؟ هم زين مو فضائية، كان فضحنا، كان فضحنا. انا ذاك اليوم وقفت لما الفضائية تصور، قلت ما اقدر احكي الباقي. هاي مرة متزوجة ابويا، ابويا متزوجة وانت ابو موكب، كان هو هذا اللي يامن عرض الناس عندك؟ الناس مأمنة عندك وانت بالموكب وتعطيك فلوس وحتى توكل الناس وتشربهم. اي مو هذا زوجها ما مطيها حقها، غاضبها. وانت شنو ابويا؟ انت منو؟ انت منو طاق هالمؤهلية هاي؟ ها هنا هاي المصايب اذا نفتحهن نحكي الباقي لو نقف عند هذا الحال. نسولف الباقيات، وهذا كله واحنا احضر مجلسك يا حسين الخليل، متونسين متونسين، نلطم على الحسين ونبكي على الحسين ونجيبها ونردها. فدير بالك. من يجي يتمتع. خوش الشرق الاوسط اذا وصل لها رسالة بسيطه، هذا الاعلام يسعى الى تشويه نساء كربلاء، ويسعى الى تشويه نساء العراق اللي ارحامهم ما طلعت بس الرجال، سواء كان من زاخو او من الفاو. الشرق الاوسط تريد توضح صوره انه نساء العراق رخيصات. خوش هنا نقول نختلف بالدم، نختلف ونحكي ضد اللي يقاتل، ضد اللي يسفك الدم، ولكن نوقف عند نقطة أساسية، نقطة يجب على الجميع أن يعرفوها، أنه حرائر العراق خط أحمر، إن كانوا من النجف وإن كانوا من تكريت، إن كانوا من الموصل وإن كانوا من الناصرية. أي إساءة لنساء العراق، زين، أي إساءة لنساء العراق ما نقبلها. تطلع لي الشرق الأوسط بمنشور رخيص تقول إنه الإيرانيين كذا وكذا. نساء كربلاء أحذيتهم تشرف إيران وتشرف البلد اللي طلع من عند المنشور. أحذية نساء الموصل تشرف إيران وتشرف البلد اللي طلع من عند المنشور. إياكم المتاجرة بحرائر العراق. نختلف، كل شيء يصير okay، ولكن أنا بنت كريت كما تعتبرون اعتبرونا، ولكن اللي يسيء على بنت كربلاء يسيء إلي، يسيء على هلي، اللي يسيء على بنت الناصرية يسيء إلي، اللي يسيء على بنت نينا والحدباء. بصراحة اليوم سالفتنا على زلمة هو يخسى من الزلم، ما يمتلك من الزلم بس شوارب. ناشر بجريدة انه يحكي على النساء العراقيات ويطعن بشرفهن، فاحب اسولف له على البنات الصغار العراقيات. اقول له عن ياهن تسأل والزغار هواي، ورغم صغار تاخذ حكم من عدهن، منيحة كان كبير بعقل مال كبير، منيحة كان طفل الاحساس ياخذهن، مني لعبا يغلبن، مني لعبا يكرهن ما يغلبن داس، لان امي بترافة روح ربتهن، تغلبهن نعم بالشارع بنيات، ولكن بالشرف فن وحدة تغلبهن، بايد ثوبهن بس ثوب حقه يبيد، بس باقي بتجدد ثوب عفتهن، منحوت بعقلهن مثل مال اشراف، البنات ورود لي شمهن يذبلهن، ما عندنا سقف يستر عيال البيت، بس والله العظيم الشرف ساترهن، حقهن ينوخذ بس ما يداعن بيه، خافن من يداعن ينسمع حسهن، شهر رمضان يصومن ما يفطرن يوم، ولو حال الفقر كل يوم صومهن، يجينا العيد اقلهن هم تريدن شي، يقول الكل شي عندنا وكل شي ما عندهن، ما يمشن غلط، روح اسأل التاريخ، بنات البصرة ذن الدنيا تعرفهن، ما يمشن غلط، روح اسأل التاريخ، بنات الوطن ذن الدنيا تعرفهن، يطأطأ رأسه التاريخ من خجل، من كثرة خجلهن عجز علمهن، أكذب لو قلت بس عد خواتي تشوف، العراقيات كلهن هذا واقعهن. الصحيفة الوهابية صحيفة الشرق الأوسط الذي تقول حدثت حالات حمل غير شرعية بالزيارة الأربعينية، تهمتونا بصحفكم يا الوهابية، وياكم عن نكاح نسولف شوية، تهمتونا بصحفكم يا الوهابية، وياكم عن نكاح نسولف شوية، اختصاص الزنا عندكم هذا شيء معروف، وحالات الولادة الغير شرعية، خوال الكل نغل ما عنده بصيرون، وبقانونكم مطلق الحرية وثلثين الولد على الخال، يعني يصير مصدر كل نغل من السعودية. ايش كم افغاني باكر بالرياض هناك يداعيكم بولده بكتب رسمية، ايش كم افغاني باكر بالرياض هناك يطالبكم بولده بكتب رسمية. ترست القاع من ولد الحرام اشكال، ترست القاع من ولد الحرام اشكال، قوقازي افغان وشاب جنية، اذا رايد نكاح تنخى بس سلمان يدق صدره ويقول لك هاي مقضية. شوف بطون نسوانك، شوف بطون نسوانك شبيها انتاج، وتعال النوب احكي على الشيعية. بنت الزهرة هاي وفدوة إلها يروح عقالك وانت لنعال العراقية، بنت الزهرة هاي وإلها فدوة يروح عقالك وانت لتراب العراقية. بيني وبينكم ثار وضلع وجفوف ونار الباب وذيك المشت بسبية وتركية رقية وخيمة الحوراء ما يطفن جمرهن نارهن بيه. أنا مواعد رقية وإلها وف الدين، أقص جفوفكم واخذ التركية، أقص جفوفكم. ترى أنبش فهد راعي الحميرة اختصاصك راعي بالك تنبش عيون، ترى أنبش فهد ذاك بحميرة. عبد صاير شريف منش وقت هاي، على طار الشرف نطلع بصيرة. صدق ما قلت لخيتك روحت، لا هذيك راحت بحجة أسيرة. عبد صاير شريف منش وقت هاي، على طار الشرف، على طار الشرف نطلع بصيرة. صدق ما قلت لخيتك روحت، لا هذيك راحت بحجة أسيرة. تجر حديثتك من حضن الأجناب ولك شارون واصل للظفيرة. تجر حديثتك عبد صاير شريف منش وقت هاي، على طار الشرف نطلع بصيرة، على طار الشرف نطلع بصيرة. تجر حديثتك عبد ما قلت لخيتك روحت، لا هذيك راحت بحجة أسيرة. تجر حديثتك من حضن الأجناب ولك شارون حلال الظفيرة. ترسوا تل أبيب أحفادك سعود خالولات صرت من السفيرة. ترسوا تل أبيب أحفادك سعود خالولات صرت من السفيرة. إذا تقطف حشن قطفك صلاوات مو لجلك لجل ولد الأميرة. بخدكم بالبقيع وبالقعد بي وعلا زمخة كافي على الجزيرة. إذا تقطف حشن قطفك صلاوات مو لجلك لجل ولد الأميرة. بخدكم بالبقيع وبالقعد بي وعلا زمخة كافي على الجزيرة. يا خاين حرمة إبراهيم لك يوم، يا خاين حرمة إبراهيم لك يوم، نجيك ونذب سمك من زفيرة، أو نجي نشل على بابك شلة صقور، أو نخط على الكعبة قطعتنا الشهيرة. الحج ممنوع بس للشاب حسين، وخلى يطبها بثياب القصيرة. يا خاين حرمة إبراهيم لك يوم، لك يوم، نجيك ونذب سمك من زفيرة، نجي نشل على بابك شلة صقور، أو نخط على الكعبة قطعتنا الشهيرة. الحج ممنوع ممنوع بس للبايس حسين، وعودي يطبها بثياب القصيرة. أو على اسمك إلى نواصب علي حتى لا أطيل عليكم، على اسمك حاربونا بأول المسرح واخذناها على زودك لا تظن نرجع. الوطن هذا العلي والما قبل يطلع، الوطن هذا العلي والما قبل، الوطن هذا العلي والما قبل، الأخير الوطن هذا العلي والما قبل، والراية تظل عد الشعب.